أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وفي مقام آخر قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. وإذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أفسد أهل الشام فلا خير فيكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفلة الميمونة الكريمة وأساتذتي العظيمة وإخواني الأعزة المجاهدين في سبيل الله، إني أولا أحييكم بتحية الإسلام الخالدة المباركة، وهي بعبارة: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن من حسن حسي وسعادة الكبر أن أقدم أمام ساداتكم السامية النبيلة الفضيلة عن حول الموضوع، وهي أهمية الجهاد في سبيل الله والحاجة إليه في وقت راهن. إخواني الأفاضل، إنكم تعلمون ما هو الجهاد. إن الجهاد هو الذي يضمن عزة الإسلام وكرامته وغلبته وعصمة أهله وعزتهم وحريتهم وعصمتهم، وهو الذي تحيي به الأخلاق والمكارم والحضارة والدينية وثقافة الإسلامية والقيم الإنسانية. وإن الجهاد فرض على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تجاهدون مع الكفار واليهود بلسان أو بقلم أو بمال أو بسلاح. وإن الجهاد ليس مختص بزمن رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما جاء في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماجد إلى يوم القيامة. وفي مقام آخر: إن الجنة تحت ظلال السيوف. وأيضا إن الجهاد فرض علينا في زمننا على كل مسلم، سواء كان المسلم من المشرق أو من المغرب أو الشمال أو الجنوب، سواء كان الجهاد بلسان أو بقلم أو بمال أو بسلاح. وإني أجاهد اليوم على هذه المنصة على خلاف الإسرائيل بلسانه: يا أيها الإسرائيل، إنكم تظلمون على فلسطين كثيرا، وأنتم تخربون ديارهم ومساجدهم، ولا تعصموا عصمة أمهاتهم وأبنائهم وبناتهم، وأنتم تريدون أن تغلبوا على مسجد الأقصى وعلى سائر ملة الإسلام. هذا ظنكم باطل زائع. ويا أيها الفلسطين، إنكم لا تظنون أنكم وحدانا، إن المسلمون كلهم معكم إن شاء الله العزيز. وإنا إن شاء الله نحن واقفون كشعب الباكستاني المسلم مع شعب أفغانستان الشقيق، وأيضا مع شعب فلسطين الشقيق، جنبا بجنب وقدما بقدم ودما بدم وروح بروح إن شاء الله العزيز. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.